Yo واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد وفي نهار جديد. نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اول حاجة اسمحوا لي على الصوت 10 10. المهم الخوت اسمحوا لي على الصوت. ندخلوا في الموضوع ديالنا. اول حاجة جيت في هذا الفيديو انني نوريكم كيفاش دير قناة في يوتيوب، وشنو هما الشروط اللي غيخصوك، وشنو هما الحوايج اللي خاصك دير باش دير قناة في يوتيوب. المهم اول حاجة قبل ما ندخلوا في التيطاي وفي التفاصيل، اول حاجة كيخصك انك باش دير قناة في اليوتيوب كتخصك اول حاجة الجيميل. والمهم كنظن كلشي غيكون عنده جيميل، وغنعاود نوريكم كيفاش دير جيميل. المهم بطريقة شاملة غنوريكم كيفاش دير انك دير جيميل ودير قناة ودير كلشي. اول حاجة كيخصك هي الجيميل. ثاني حاجة كتمشي نيشان اليوتيوب وكدير create chaîne، كدير انشاء قناة وكديرها. وشنو هما الشروط اللي غيخصوك باش تفعل القناة باش تولي تخلص عليها، تبدا تخلص عليها؟ هي كان في الاول كانت 1000 abonnés، 1000 subscribe و 4000 ساعة. دابا كاينين شي شروط، واخا هكاك راه كيخصو ضروري انك تكون عندك 1000 abonnés و 4000 ساعة. الشرط اللي كيكون قاصح هو ديال 4000 ساعة، وغنوريكم كيفاش انك دير 4000 ساعة الا ما بغيتيش تخدم عليها وتقاتل عليها، ومن احسن انك تخدم عليها انت. المهم اول حاجة غنديروها دابا غنمشيو نوريكم كيفاش نديرو جيميل باش تبدا القناة. وهاد الجيميل ما خاص حتى واحد يعرفو الا نتايا باش تكون مسيكيريزي الامور ديالك. يلا نتمنى لكم حظ موفق، نبداو الشرح ديالنا. Peace. خوت، اول حاجة غتخصنا باش نديرو قناة هي انك غتمشي للجيميل. التطبيق ديال الجيميل هو هذا الجيميل، غندخلو ليه، مني غيتحل معانا غيتحل بحال ما هكا. غنمشيو لهاد البلاصة، غنتكيو على هاد البلاصة. انا عندي بزاف ديال الجيميلات، داكشي علاش غتلقاو هادشي كامل. غتقلب على انشاء ولا اضافه حساب اخر، غدير اضافه حساب اخر، من بعد غتكي عليه، يعطيك باش دير الكود ديال التليفون وتكونفيرمي. غندخلو على جوجل، من بعد غتسنى واحد شوية، غدير الكود ديال التليفون. غنتسناو هنا غدير انشاء حساب جيميل. استخدام شخصي، غنديرو استخدام شخصي. غنديرو السمية، مثلا غندير سمية كتعجبك ولا شي حاجة. المهم كل واحد والسمية، هاد السمية غا ديال الجيميل. هنا دير تاريخ الازدياد ديالك من افضل، يعني المهم تقاد. انا غنخربق حيتاش déjà بغيت باش نوريكم، ولكن نتوما من احسن ديروا l'âge ديالكم، ديروا ذكر ولا انثى. كنديروا التالي، من بعد كنجي لهنايا. الا بغيتي تختار شي واحد في هادو اختار، وما بغيتيش غدير انت انشاء جيميل. ها هي انشاء عنوان URL. الا عجبك شي واحد في هاد الجوج تكي عليه وغيطلع، ما عجبكش دير انشاء. ومن الافضل انك دير انشاء باش تبقى عاقل عليه. المهم ميد كدير التالي، اسم المستخدم هذا بفعل، جرب اسم اخر. غنديرو هنا، نديرو نزيدو 3 صافي. هنا غنديرو شي كود، نديرو بحال هذا. صافي غنديرو التالي، نطلعو نديرو اوافق. كتسنى واحد شوية على حساب ال connexion، وهكا غنكونوا صايبنا الجيميل ديالنا. ملي غنكونوا مصايبين الجيميل ديالنا، غير رجعنا لهادي، ديك الساعات غنخرجوا غنوركو على هادي ونمشيو للبلاصه فين كاين اليوتيوب. غنمشيو غندخلو لليوتيوب. دير هادي كتجي لهنايا، ملي كتدخل يوتيوب كتجي للبلاصه فين كاينه هاد التصويره، كنوركو عليها. ومن بعد كنديرو هاد البلاصة، كنديرو تبديل الحساب. كتجي لهنا كتقلب على الجيميل، ها هو الجيميل اللي يلاه درنا، الجيميل اللي يلاه درنا هو. كنوركو عليها كما كتشوفوها، هو دابا راه دخل. غنمشيو ال account ديالنا اللي كاين هنا لتحت. ملي غتدخل ليه غتدخل بحال ما هكا، غتكي فوق السمية، غتكي هنايا، غتكي هنا، غيطلع لك فين غدير السمية، غدير انشاء قناة، غتعمل صورة مصغرة. ملي غتكي على التصويرة غتكون عندك déjà في الفيشيات، غدير التصويرة هنايا والسمية والمعرف اللي بغيتي تبقى تروشيرشي به. ملي كدير السمية وداكشي اللي بغيتي انت، من بعد كتورك على انشاء قناة. انشاء قناة، دير انشاء قناة، صافي. هذه هي قناة يمكن لك تمشي تتفرج، يمكن لك تمشي تلوح فيها الفيديوهات. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غنوريكم كيفاش تنشأ فيديو وتلوحه في اليوتيوب. مثلا انا غنمشي نقلب على القناة ال officielle ديالي، اقبور رايتشارد. غندير اشتراك، هو كدير اشتراك بكل معنى الكلمة. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا كاملين. الى عجبك الفيديو دير subscribe وتابوني، وتلاقاو في فيديو جديد.